Heart failure. Heart failure describes the clinical syndrome that develops when the heart cannot maintain adequate output. Mechanism of heart failure. يوسف، يوسف، تليفون ديدق. Reduce ventricular contractility, ventricular outflow obstruction, pressure overload, ventricular inflow obstruction, ventricular volume overload, حبيبي. Diastolic dysfunction. الو، صباح الخير. Factor may aggravate heart failure. شلونك؟ Myocardial ischemia or والله infection. مشتاق، ما بقى كم ساعة ان شاء الله. Infection. شلونكم شباب؟ رئيسنا الغالي، دكتورنا، اقرا اقرا يا ولد، محضر لكم مفاجأة مفاجأة، لك احزر، مفاجأة تخبر محضر لك. شنو هي المفاجأة؟ لك هدوء رئيسنا. اللي قبل حس. 10 شواجر اليوم اقلبها للمنطقة، اليوم احرقها حرق بالطلب. اوه. انا بعرسك ما اضرب طلب، بعد العرس ما نضرب، طيب كذا يا معود، ان شاء الله اليوم اقلبها المنطقة. زين، اخاف العام قلت تحكي علينا حسون. يا معود نخلص من حكي الناس، كل الناس تضرب طلب. ليش ما نجيب العاب نارية او مفرقعات؟ صدق تحكي انت؟ ايش عندنا على رجال احنا؟ طلب بابا طلب. ما ادري، العام قلت تحكي علينا، اخاف يصير مصيبة. ما لك دخل، ما لك دخل، كل شيء ما يصير ان شاء الله. يخرب العرس. لا لا، ماكو شيء ان شاء الله، ما يصير كل شيء. زين، خلينا نشوف رايك شنو. زين، ايش راح يقول؟ دكتور، شنو رايك؟ حسن، اترجاك رجاء قوي، سالفة الطلق الحي عوفها. حسب حسابك، كل طلق حي انت راح تضربه مقابلها انسان حي راح يموت، فاحنا ليش نحول فرحنا الى هم وحزن لغير ناس؟ يعني شنو، ما طلق؟ انسان. كل الناس هاي طلق مع سالفة صفاتهم. إنسان. جماعتكم يضحكون علي؟ اي شيء، هذا السبب اساس سالفة الطلق الحي. جماعتكم يضحكون علي، يقولون ما ضرب طلق بعرس اخوه، والله لحالي حال الناس اضرب طلق. انا سالفة كانت سالفة، والله ذاك يوم في المستشفى بنية عمرها 7 سنين، طفلة بعدها، جابوها لها يتراكضون: دكتور الحق، دكتور الحق. يابا شكو؟ الدكتور قاعد بالشارع، شو طلعنا شفناها مدمايه واقعه بالقاع، فحصناها، زيناها مفراس، لقينا طلقه براسها. يعني فرجاء، والله رجاء، هاي السالفة الله يرحمه عيني. اترجاك، هاي السالفة ما او راسي براسي وما ادري شنو، انا اضرب طلق اضرب طلق، زين وما يعجبه لا يعجبه، اترقص انا في ما لا. حسن، شلون؟ يلا يوسف، انا اترخص لان أنت عندي وين؟ امتحان وطنيه، وحاولت اجل حاولت اجله، بس الدكتور قال: حسين، لازم اسلم درجات وامتحن وارجع على السريع. تجي على العرس؟ يعني طبعا قبل 12 انا هنا ان شاء الله. حبيبي حبيبي، هلا حسون، الله يبارك. لا يابا، ما اضرب طلق بعرس اخويا، ما اضرب، يلا ايش تحكيهم؟ يا مقلوبها. ايش قد وصل الدكتور ورمى؟ ركب راسه ورمى. تفضل. شفت الطلق يابا؟ يعني لك شفت ضربت، ما ابويا؟ ارتاحت مو؟ انت تحكي. شلون انا مضروب. بيك؟ شلون؟ حسن. بعد حرب حرب. حسن. ايه، شكو شكو ياك، انت وين؟ وين؟ هناك وقع. حسن. الله.